السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اول مرة ظهوري على القناة ديالي. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير البنات، بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم تبدلت عليكم القناة صراحة البنات. انا جيت العروبية هنايا عند الوالده، جيت معاهم ندوز واحد week-end وقلت نخرجكم معايا. خرجت صراحة، خرجت من الدار ترايا ليها، انا خرجت من الدار جيت نضرب دويره هنايا نخرجكم معايا. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم صراحة الجو زوين هنا بزاف، وواحد الريحة ديال الربيع يا سلام. ها نتوما البنات كما كتشوفوا معايا هنايا، يعني ما شاء الله، شميشه زوينة بزاف. كنتمنى يكون واضح لكم الفيديو. هادو هما الديور، راهي الدار ديال الوالدة راهي كتبان لكم ليه، هذيك هي الدار. المهم هاد البلاصة البنات خارجه على المحمدية شوية، ماشي بزاف يعني ماشي بزاف. المهم قلت غنخرج غير هنايا، قلت راه نخرجكم معايا حكم انا الوالدة صراحة كاينه الوالدة قريبه حدايا الحمد لله، والديا حدايا في المحمدية نيت، غير عندهم واحد السكنة هنا في العروبية كيجيو ليها هكايا كيرتاحوا فيها شي ايامات وكيمشيو ثاني يطلعوا للدار لهيه، وجيت معاهم تانايا. المهم خليكم مع الفيديو. هانتوما البنات ما شاء الله، هو هذا واقيلا بطاطا، شوفوا واقيلا بطاطا هذا زارعينو الناس هنايا. هذيك البلاصة اللي كيبان لكم البنات بيض بحال فيه الثلج، هذاك غير الناس اللي زارعين الخضرة مغطينو على حساب هاد الجريحه، داك الثلج اللي كيطيح كيقولوا له الجريحه، باش ما يخسرش ليهم هذاك الشيء اللي غارسينو. صراحة هنايا ما عرفت شنو هو هذا الشيء اللي مش مزروع شي حاجة هنا ولا غير الربيع نايض واقيلا. انا غادي ندخل نشوف، غندخل نبرقق. هذا غير بطاطا الحلوة. بطاطا الحلوة هذه البنات، ها هي كتشوفوها، هذه هي البطاطا الحلوة، ها هي هذه دابا كيخرجوا منها بطاطا الحلوة ولا كيعاودوا يزرعوها. كاينه البنات واحد العشبه هنا صراحة كنطيبها كتجي صراحة بنينه بزاف بالنسبة للناس اللي ما متوفراش عندهم الخبيزه. هذه راه واحد المفائد ديالها البنات، ها هي هذه، ها هي انا غنحيد لكم. ها هي البنات هذه كيقولوا ليها، كيقولوا لها les épinards، كاين اللي كيقول لها الحميضه. حاول مع الشعه. ها هي البنات صراحة هذه زوينة، كنطيبوها على شكل ديال الخبيزه ديالها، فيها واحد الفوائد بزاف. الناس اللي عندهم فقر الدم، الناس اللي ما عندهمش الفيتامينات، يعني هذه واحد الفيتامين فن البنات. كنتمنى انكم تجربوها، يعني كتفوروها في الكسكاس. راني déjà حضرت معكم فيها البنات مسمن معمر، ها هو تلقاو عندي في القناة مسمن ديال الفران معمر ب les épinards. وهذا ما كان البنات، راه ولدي الصغير راه هو جاي كيقلب عليا، راه هو ليها خارج من حدا الدار. المهم كما كتشوفوا هنا العروبية صراحة واعرة بزاف. خليكم البنات معايا في هاد الخريجه هذه، كنتمنى انكم تعجبكم ان شاء الله، وخليكم معايا تكتشفوا واحد الخبزة غنطيبها لكم في العواد، ونتمنى انها تعجبكم، وخليكم مع الفيديو. هنا البنات هادو كيديروا هاد القصب هكايا، كيخبيو فيه هاد العواد ديالهم باش كيصرعوا مطيشه. ها هما كما كتشوفوهم، شوم كيدير لهم هكايا باش كيبقى لهم العام ثاني، العام الجاي ثاني باش كيغرسوا فيه هذاك الشيء ديال الفلاحة ديالهم د مطيشه. هذا تبارك الله ما شاء الله، هذا الزرع ديال الوالد نيت، ها هو تبارك الله هو ناض ما شاء الله، هو بدا كينوض، لان هذا الشيء اللي طاحت البنات طاحت علينا بالرحمة. ها هو هذا هو الارض ديال الوليد، زرع هذا الزرع، هذا ماشي زرع الشعير، الزرع ولا القمح، عفوا البنات. ها هو القمح كامل هذه الارض ديال الوليد. المهم انا غنشوف شنو كاين ثاني ليه، واقيلا بطاطا. المهم غتستمتعوا معايا في هذا la vidéo البنات. انا غتشوفوا هنايا نتوما الديور، هذيك المدرسة راه هي، عرفتوا واش كتكون باينة لكم هادو الديور تبارك الله. الناس هنايا اتساع كاين تبارك الله، والجو زوين، والديور كل واحد من بعد على الاخر، ما كاينش الديور مجموعين بزاف. راه ما كيبانوا لكم عاوتاني لهيه، ها ما نحاول نجر لكم الكاميرا. شتي البنات راه ما الديور لهيه، شتي. راه هي الطريق فين كندوزو عاد كنطلعوا للدار. راه هي شفتوا ديك هي الطريق، راه ما الديوره، ها هي الدار ديال الوالده، راه هي ليها. يعني صراحة الجو زوين البنات هنا، والله ما سخيت نمشي. جيت غير البارح الجمعه، السبت، الحد غنطلع. راكم عارفين الدراري قاريين نهار الاثنين، وقلت نبدل لكم شوية الطبخ الطبخ الطبخ، نخرجوا شوية من الكوزينة، وقلت نخرجكم معايا. وهذا هو الاجواء البنات ديال العروبيه. هذا البنات البطاطا، هذا البطاطا البطاطا العادية اللي كنقليوها وكنطيبوها، هي هذه. ها هي تبارك الله راه كاينه تبارك الله. شوف هادو شي الناس زارعينها هنايا، شتيها هي تبارك الله راه يعني ما شاء الله. هاد البلاصة البنات جات قريبه لويزيا، كيقولوا ليها المجدبه. الناس اللي في المحمدية وكيتابعوني راهم عارفين هاد البلاصة فين جات. لهيها البنات كيبان لكم لهيها، كيقولوا لي المرايات، راه هو لهي دوك الديور اللي كيبانوا لكم وديك المرايات، هذاك هو يعني قريب المحمدية. وبالنسبة للبنات المحمدية راه كتبان من لهيه، راه هي المحمدية لهي ديك الغابة اللي كتبان لكم البنات، راه هي هذوك الديور اللي من لهيه كيبان لكم الغابة، واورا الغابة كيبان لكم الديور، هذيك هي المحمدية. وهذا الشيء اللي كاين البنات، ونتمنى هاد la vidéo يكون عجبكم، وخليكم معايا حتى الاخر باش تشوفوا ديك الخبزة اللي غنطيب ان شاء الله واش غتصدق ليا ولا لا. صراحة اول مرة غنطيبها في العواد، وخليكم مع الفيديو. سلام البنات، شوفوا انا جيت ناخذ شوية القزبر هنايا، ها هو كما كتشوفوا البنات تبارك الله ما شاء الله، مشيتكم فيه القزبر بلدي. شتو تبارك الله البنات، هانتوما جيت ناخذو من هنايا حدا الدار، زرعوا الوالد هنايا، قلت ناخذ منه ندي منه للدار لهي المحمدية، وجبتكم معايا تشوفوه. هانتوما شفتوا تبارك الله مع الشعر البنات ما كيبانش لكم واضح مزيان. هانتوما تبارك الله هذا كله قزبر، ها هو. نحاول ندير لكم الكاميرا على حسب الشعر. شتي البنات تبارك الله، شتي شحال ديال القزبر مازال البنات راه كيديو منه الناس، يعني زرعوا غير هكا الناس اللي بغاة كيديوه صافي، ماشي كيبيع فيه، كيديوه كاع الناس هنايا ساكنين في هذه المنطقة هذه كياخذوه في سبيل الله. هانتوما راه كيديوه الناس، شتي تبارك الله راه كيحصدوه الناس، كاين اللي كيديه منه كيبيعو، يعني هو غير زرعوه هكايا اللي بغاة كيهز منه صافي. ايوا الحمد لله. المهم هذا هو القزبر ديالنا بلدي، لكن ما احسن من هذا البنات، ما فيه لا دواء لا حتى حاجة. البنات كما كتشوفوا هنا الخرشوف، ها هو تبارك الله ما شاء الله خرشوف وا تبارك الله، شوف شحال كبير. شتي تبارك الله البنات الخرشوف ما شاء الله، غير اجيو كولو مرحبا بكم. شفتوا البنات ها هو تبارك الله. شوف الحريقه هذه سميتها الحريقه. هذه البنات راه واحد العشبه صراحة راها زوينة. هاد العشبه كيديروها الناس الرجلين اللي عندهم الهشاش العظام، مع الصراحة كيفاش كيديروا ليها. المهم هي كيدقوها واقيلا وكيزيدوا معاها شي حاجة اخرى كيديروها رجليهم اللي عندهم ماشي الهشاش العظام، اللي عندهم البرودة. انا صدقت واحد المرة واحد السيدة كانت قالتها ليا، ولكن ما عقلتش الطريقة كيفاش كديرها صراحة. هانتوما البنات يعني تبارك الله كاين الربيع، ها هو الربيع. يعني شوفوا البنات الاجواء هنا زوينة بزاف. شوفوا تبارك الله الخرشف، شوفوا تبارك الله هانتوما تبارك الله، هانتوما الخرشف، الخرشف تبارك الله. هانتوما ولدي مشى كيحك فيه، عجبهم همايا هنايا في العروبية كيعجبهم البنات. هنا البنات كما كيبان لكم هنايا بيض، كما قلت لكم في الفيديو الاول، هنايا مغطين هاد صراحة ما عرفت شنو مغرسين هنايا مغطينو. انا غادي نشوف شنو هو هاد الشيء هذا البنات. هانتوما شفتوا هنا البنات البطاطا الحلوة ها هي دابا، حيتاش باش ما تخسرش ليهم بالجريحه وغطاوها هكايا بالميكا، حيتاش هذيك الجريحه البنات كطيح عليهم يعني كتخرج كتخسر ليهم هاد الفلاحة ديالهم. هانتوما الورد ما شاء الله البنات، هاد الورود كاملين البنات كنهديها لكم. ها هما منورين بحالكم كما شفتوا البنات. ما لقيتش اللي طايح. الله يدعي الله. شفتوا البنات الورد ما شاء الله انتم زوين. وهذاك البنات الجامع، راه هو الجامع ديال هنايا. المهم خرجتكم معايا اليوم تبدلوا الروتين وتبدلوا الجو ديال عالمي المتواضع بالطبخ. قلت نجيبكم هنايا نساريكم هنا في العروبية. ومازال ان شاء الله البنات مفاجآت، حكم دابا هاد الكورونا هادي ما كنخرج. ان شاء الله غير يمشي هاد المرض ان شاء الله غنولي نخرج وغنصور معكم البلايص الزوينين، المحلات الكبار ان شاء الله باذن الله. انا البنات الصراحة ما كنخرجش دابا، هذاك الشيء علاش كنحاول نصور معكم غير في الطبخ فقط. وهذا ما كان البنات، وهذا هما الورود، ها هما الورود البنات. يا سلام ما شاء الله، الاجواء صراحة زوينة بزاف. ها انتم الديور، راه الديور لهيه. الربيع ما شاء الله موجود الربيع تبارك الله. واه النحل، ها انتم هنا الجو. ماما تخافش ولادي راه خايفين غير من الفرطوطو، يقولوا لك نحل. المهم خليكم البنات كما قلت لكم، خليكم على الفيديو باش نمشيو نطيبوا ديك الخبزة ديالنا، شوفوها فين وصلت ان شاء الله، ونرجع معكم ان شاء الله بعد ما طيب ديك الخبزة. انا غنشارك معكم الطريقة ديال الطياب ديالها في صراحة ماشي في التفاعلات واحد. السلام عليكم البنات، هانتوما هذا هو الفراح ديالنا، قلا الفراح اش كيقولوا ليه بالعربية. ومهم كما كتشوفوا ها هو العافية شاعله عليه، هذا هو فين غنطيبوا الخبز. ها هو شفتوه كيكون بحال القصريه ديال الطين، هذا البنات ديال الطين. ها هو البنات كما كتشوفوا دابا غادي نرمي فيه الخبزة، وغنرجع معكم ان شاء الله بعد ما نرمي الخبزة ونوريكم الطريقة باش غنطيبها من الفوق. دابا من التحت هي كطيب، غنوريكم كيفاش غنطيبوها من الفوق. خليكم مع الفيديو. كما كتشوفوا البنات انا رميت الخبزة، ها هي راهو غادي نشعل عليها دابا من التحت. كما كتشوفوا غنغطيوها بحال هكا البنات. غادي نحط العافية فوق منها البنات بحال كما كتشوفوا هنايا، باش طيب لينا من الفوق حتى هي، باش طيبة من الفوق ومن التحت بحال هكا. هاد الفراحه البنات حنا كنطيبوا به في البلاد في الشلوح، يعني محال واش كاين هنايا، ما عرفتش واش كيتباع هنا صراحة ولا لا، ولكن حنا موجود عندنا في البلاد صراحة. هذا جا من البلاد ماشي شريناه هنايا، وقلت اليوم نصيبها ونشاركها معكم هنا. سلام البنات، المهم ها نتوما ها هي الخبزة ديالنا شعلنا عليها، ها هي كطيب كما كتشوفوا البنات. ها نتوما العافية فوق منها ولتحت منها، شفتوها؟ ها نتوما نشارككم اليوم الاجواء ديال العروبية. ها شفتي يعني تبارك الله، كنتمنى انها ما تحرقش ليا ان شاء الله يا رب. المهم خليكم مع الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الشكل النهائي ديال هذه الخبزة ديالنا في الحطب، ونتمنى انها تعجبكم، وخليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو. شوفوا ها نتوما العافية من الجناب ديالها، شتي البنات صراحة راه كتجي زوينة. ها نتوما سخونة البنات، يعني واحد البريريد ديال اتاي، شوية زيت العود وزبده بلديه ديال العروبية البنات. يا سلام، كنتمنى البنات هذا الفيديو يكون عجبكم وتقبلوا على هاد الاجواء ديالي اللي شاركت معكم في العروبية، وتهلاو في راسكم. ومازال ان شاء الله مفاجآت، خليكم حتى الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا المفاجآت الاخرين اللي غادي نشارك معكم. من عند واحد الخريجه غنخرجها في هاد العشية. يلا تهلا. المهم البنات، هذا واحد الغديوه، كنتمنى الى عجبكم خليو لي في التعليق ونوجدوا معكم ان شاء الله. صراحة كيجي زوين البنات، كيطيب الدجاج، كيطيب فوق الفاخر، كيجي روعه روعه. كنتمنى يعجبكم، ولا عجبكم خليو لي في التعليق ونوجدوا معكم شي نهار ان شاء الله. البنات هنايا الزرع او الشعير، واقيلا الشعير. تبارك الله البنات ما شاء الله، هنايا كله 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 تبارك الله. صراحة تما البنات هذاك جميع الحيوانات فيها، la piscine فيها، القهاوي، يعني صراحة زوينة بزاف. يعني دخلوا لجوجل وكتبوها راه غادي تطلع لكم. صراحة نسيت بالضبط على سميت هذيك البلاصه. المهم هنايا حدا سيدي موسى المجدوب. تبارك الله البنات، الفول، القرعه، كرجيطه البنات هادي. تبارك الله البلاصة كاملة القرعه. تبارك الله جو زوين. الحواله ها من عيجات، ولدي راه محيح، قال لك والو هزيني خواف. شوفوا البنات، شوفوا الجو كي داير، راه ولادي غاديين ليه. ها البنات راه هي ديك الحديقة اللي قلت لكم، هي هذه، راه هي كتبان لكم واحد بحال واحد الدار كبيرة، هي هذيك البنات الحديقة ديال الحيوان معروفة هنا في المجدبه. هنا كيقولوا لي الدوار سيدي موسى المجدوب هو هنايا. صراحة البنات هاد الدوار هذا كله يعني كلهم عائلة وحده، يعني كلهم عائلة وحده، شي مزوج مع شي وكي المهم ولاو عائلة. هانتوما البنات صراحة الاجواء زوينة هنايا. قلت نشاركو معكم البنات. هانتوما نحاول نبعد الكاميرا. شوف تبارك الله البنات الجو هنا تبارك الله خضريه، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف البنات تبارك الله الاجواء زوينة هنايا. صراحة كيعجبني الجو ديال العروبية. هما الديور ليه، ها مثلا الديور ليه واحد شوفوا تبارك الله هذاك الجو ديال الضبابه البنات. شفتوا دابا حيت بدا كتغرب الشمس وكيبان لكم تما الجو. ظهوري على القناة ديالي، نتمنى ان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم. انا كنحاول ندور البنات باش نكون واضحة لكم مع الشعه، ما كنبانش مزيان، تبان الكاميرا شوية مضبه. المهم. المهم البنات ما تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. نتوما وما عليكم. قلت اليوم البنات ندور عندكم ونشوفكم. نتمنى انكم تشجعوني في القناة ديالي. مرحبا بكم في القناة ديالي، وكنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يكون عجبكم، وكنتم تستمتعوا معايا في هذه الخريجه هذه اللي خرجت فيها، وقلت نخرجكم معايا البنات. وشكرا لكم بزاف البنات، شكرا اي وحده خلات لي التعاليق كنقول لها شكرا لك بزاف، واي وحده دخلت عندي القناة شاركت في القناة ديالي وعملت لايك كنقول لها شكرا. وما تنساونيش من التعاليق ديالكم البنات، لانه صراحة كيفرحوني وكيخليوني نزيد نحط لكم اكثر في القناة ديالي. المهم اول مرة في ظهور ديالي في القناة ديالي، كنتمنى نكون ظهور في خير ان شاء الله، بالقناة ديالي تطلع الفوق ان شاء الله وتنجح ان شاء الله يا ربي. وهذا الشيء اللي كنتمنى البنات. خلينا نهاية الفيديو حتى الفيديو الجاي ان شاء الله مع شي حاجة جديدة البنات. ما تنساوش ديما كما العادة، ما تنساوش تهلاو في راسكم وتهلاو في راسكم وتهلاو في راسكم، ونتلاقاو فيديو الجاي ان شاء الله شي حاجة جديدة، شي اكله او شي خرجه البنات عاوتاني ان شاء الله. لما لا ان شاء الله في العطلة جاية ان شاء الله الوليدات. وتهلاو في راسكم، باي باي عليكم.